السلام عليكم، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد المقبلات او المملحات بدون عجن وبحشو اقتصادي وبنين بزاف، اللي هو mousse au thon. سهل بزاف، يوالم رمضان، يوالم في العرضات، يكون عندكم ضيوف، يكون عندكم يجيكم ساهل. المهم هنايا في الحشو تاعي انا درت زوج حبات بطاطا اللي غليتها في شوية تاع الماء والملح، ومن بعد مرستها كما راكم تشوفوا راني نمرس فيها، وغادي نزيد عليها morceau تاع chef، morceau تاع fromage chef، وغادي نزيد عليها زوج تاع ال thon. انا هاد ال quantité قطعت لي 24 حبه، نتوما ديروا نص ال quantité تقطع لكم واحد 10 حبات، 12 حبه، نتوما وعلى حسب عدد الافراد تاع العائلة تاعكم ولا الضياف اللي راهم عندكم. وهنا زدت عليها شوية تاع المعدنوس اللي يكون مرحي، وزدت عليها شوية تاع المايونيز، وغادي نخلط كلشي في رحبه حتى تشوفوها شغل جاتكم شوية طرية. المهم هنايا غادي نلايمها، كي تلايم معايا غادي نخليها على جهة ونروح نخدم les cornets تاوعي كما راكم تشوفوا. هنا ça y est وجدتها. غادي هنايا جبت ورقة تاع ديول قسمتها على 4، وغادي ندير لها شوية تاع الزيت، ونجيب les moules تاع les cornets تاوعي ونبدا ندير. هنا اللي عندكم les moules تاع les cornets soit كبار soit صغار معليش، غير خدموا عليهم وغير باش تجي la forme تاع ال cornet على هاد الاخر. انا كان عندي غير les moules هاد الصغار، درت على هاد les moules كيما راكم تشوفوا هنا درتها. ومن بعد خدمت واحد la colle alimentaire اللي هي شوية فرينه وشوية تاع الماء، غير باش ما تقعدش طيرنا، وتنجموا تتخلاو على هاد الفكرة. ومن بعد جبت ال plat تاعي وستفت كاع les cornets تاوعي كيما راكم تشوفوا، وغادي نجيب ال pinceau ونعاود ندهن لهم شوية الوجه تاعهم باش يعطينا هذيك la couleur dorée. وهنا كنت مشعله ال four تاعي على 180 درجه، وهما ما يشدوناش في الطياب، غير شوية ونخرجوهم، غير نشوفوا هذيك la couleur dorée نخرجوهم. كيما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا كي خرجتهم، شوفوا la couleur تاعهم كي راهي شابه. ومن بعد نجيب la poche تاعي ولا la poche à douille ولا la poche jetable ولا غير sachet عندكم، نديرو فيه la farce تاعنا ونبدو نعمرو كاع الحبات تاعنا. في التقديم تنجمو تحطوهم في les assiettes ولا تنجمو تحطوهم تاني في الكيسان، تاني يجو حطه تاعهم شابه بزاف. وكما راكم تشوفوا هنايا غادي نكمل كاع الحبات تاوعي، ومن بعد غادي نحطهم في les assiettes. وانا هنا قدمتهم مع الشوربة، راني حطيتها لكم في القناة تاعي. ودرك ما عليا غير نقول لكم جربوا الوصفة، وما تنسوش باش تخلوا لي j'aime و commentaire.